أنا بالنسبة إلي الماركة اللي معنا اليوم بتذكرها تماماً وقت كنت صغير ألعب بالحارة أنا ورفقاتي. كان عندنا جار عنده سيارة من هي الماركة، وكان وقت يجي يصفها تكون سيارة طبيعية حقيقة. بعد ربع ساعة نطلع عليها نلاقي البادي تبعها هيك نزل ولزق بالأرض لزق. بعدين وقت ترجع هيك يشغلها ويمشي ترجع بادي السيارة يرتفع وتمشي السيارة. ليش هالميزة موجودة بهي السيارة حقيقة؟ ليش هيك عم يصير فيها؟ ما كنت أعرف من وقتها ولهلا يعني. على كل حال السيارة اللي معنا اليوم هي سيارتها الكهربائية الوحيدة. سيارة صار لها تقريبا سنتين موجودة بالسوق. اجاني كثير طلبات على القناة انه اعمل عنها ريفيو، وهي سيارة تستحق حقيقة انه نوقف عندها ونشوف هل فعلا هي الماركة حافظت على هالتقليد بسياراتها وحطت شيء غريب بسياراتها الكهربائية الوحيدة المدللة تبعها. هذا الشيء حنعرفه سوا، لانه انا معي اليوم الستروين اي سي 4 وانا باسم، وهذا اي في بالعربي. أنا هلأ موجود بمدينة لوند بجنوب السويد بضيافة الأوتو جروبن اللي هن وكلاء الستروين، البيجو، الدي اس والاي ويز. الاي ويز هي السيارات الاس يو في الجميلة اللي عملت عنها ريفيو من كم حلقة. اللي بحب يحضر الحلقة بس يضغط على اللينك بأعلى الصفحة أو موجود بصندوق الوصف ويحضر الحلقة كاملة، أو اللي ما بده يضل معي. الستروين متوفر بثلاث طرازات مختلفة بالسويد وكل دول أوروبا، اللي هي عمليا الفيل اللي هي ستاندرد ليفل، بيجي عنا تشاين وعنا كمان تشاين اكسكلوسيف. الطراز اللي معنا هو الشاين. الطرازات الثلاثه بتتشارك بنفس المكونات الرئيسيه للسياره الكهربائيه، اللي هي نفس البطاريه 50 كيلو وات ساعه، نفس المحرك اللي قدرته 100 كيلو وات، نفس حتى الاطارات المعدنيه بتجي كمان متشابهه بالمقاس 18 انش، ونفس شاشه الانفوتينمنت سيستم اللي هي بتجي 10 انش. الاختلافات بتجي بس بالتجهيزات، اللكشري اكثر بتجي بالاضافه لانظمه الامان. بيبقى انا عارف انه سعر السياره ببلش بالسويد تقريبا من 440 الف كرون، وباوروبا بحدود ال 37 الف يورو. وطبعا انا بفضل دائما انه انتم بكل الدول الاوروبيه تشيكوا عن سعرها مضبوط. بالنسبه للبريفات ليزنج او التاجير الشخصي بالسويد، رح اترككم رابط موجود بصندوق الوصف في عرض عن بريفات ليزنج. اللي بحب يحجزها او عنده اي سؤال في يضغط عليه ويتواصل مع مندوبين المبيعات بالمجموعه، ورح يكونوا سعيدين كثير انه يلبيكم طلباتكم ويجاوبوكم على اي استفسار حابينه. الستروين الاي سي 4 لازم نعرف انه هي مبنيه على هيكل وقاعات عجلات الستروين سي 4. السياره نفسها تمام مطابقه، في منها بنزين وفي منها الديزل، والشكل ما اختلف ابدا، وما في اي شيء بيميز هي السياره عن هذيك السيارات غير موضوع انه هون بالاسفل عند اضويه الضباب مثل ما شايفين في اللون الازرق اللي بيقلنا انه هي سياره كهرباء. عدا ذلك نفس الشكل تمام 100%. حتى مثل ما شايفين في عندنا هون كمان الشبك او الجريل من فوق ومن تحت تركوه الستروين مثل ما هو. بس اذا حكينا عن التصميم بشكل عام، هو التصميم دائما الستروين او تصميم السيارات الفرنسيه دائما بيروح هيك بطريقه وايلد شوي، يعني جامح شوي، بيفكروا بافكار غريبه بالتصاميم، بخطوط غير متناسقه احيانا، وكمان الاحجام غير متناسقه، مثلا ضوء صغير كثير خط لايت مع ضوء كبير. بس بشكل عام النتيجه العامه تقريبا بيطلعوا دائما في شيء حلو، يعني في هي اللمسه الفرنسيه الجميله. بشكل عام تصميم الواجهه الاماميه مثل ما شايفين الديلي ليد لايت موجود هون، الخط جميل، وتحته كمان الليدات الموجوده على شكل مربعات 3
ثابته، كمان هيك فيها لمسه حقيقه جميله، ومتصلين طبعا مع اللوجو السيتروين هون بخطوط من الكروم، اعطيها هيك لمسه جميله. مثل ما حكينا الخطوط بشكل عام موجوده سواء على غطاء المحرك او بالاسفل هون كلها، يعني هيك جميله، يعني مثل ما قلت معجوقه شوي بس لا تخلو من الجاذبيه والجمال الفرنسي اكيد. تصميم السيتروين اي سي 4 حقيقه جميل. هي المفروض هي اس يو في صغيره او كروس اوفر، بس الروف لاين كيف منتهي هيك بالاخير عاطيها هذا الشكل الكوبيه الرياضي، فعاطيها لمسه جميله جدا جدا جدا. ما في شيء كثير نحكي اكثر من هيك. نحن عندنا الاطارات مثل ما حكيت هي بتيجي وحده لكل الطرازات مقاسها 18 انش، وهذا الموديل حقيقه هو شيء مختلف عن الموديلات الموجوده بسيارات المحركات الاحتراق الداخلي البنزين او الديزل، فهذا شوي يمكن فينا نقول عنه شويه بميزه اكثر. في عندنا كمان حرف الاي بالفرنسي اللي عليه نقطتين كمان لان انه هي سياره كهربائيه. عندنا كمان الاطار البلاستيكي حوالين الدواليب واسفل السياره مثل ما هون شايفين، وعندنا كمان هي القطعه البلاستيكيه الزرقاء كمان مشان موضوعي انه هي سياره كهربائيه. اللمسه الحلوه كمان هو هذا الكروم الموجود على الباب من اسفل جميل جدا، مثل ما ملاحظين حتى النوافذ من الخلف بتصير لونها اغمق مفيمه، والشيء بالنهائي هذا اللي نازل كثير حلو، انا كثير حبيته حقيقه. بس ما نحكي بس شغله اخيره عن الشحن. الشحن موجود هون من جنب السائق اكيد. طبعا الشحن بالستروين الاي سي 11 كيلو واط، وهذا الشيء بيسمح لنا نشحن السياره تقريبا بشاحن منزلي اذا توفر لنا 11 كيلو واط بحدود الخمس ساعات وشيء تقريبا. والدي سي كمان قدرته جيده جدا 100 كيلو واط، فاذا لقينا نحن محطه شحن سريع عندها القدره ففينا نشحن السياره من 0 ل 80% خلال تقريبا 30 دقيقه، وهذا الشيء كثير منيح. التصميم المؤخر عن الستروين اي سي 4 حقيقة مثل ما شايفين بيتماشى مع تصميم السيارة بشكل عام ومع تصميم المقدمة. حبيت الإضاءة الخلفية، بنشوف شكلها هيك عاملة مثل اكس حقيقة من قدام ومن ورا، يعني إذا جمعنا الضوين مع بعض بيطلع شكل اكس أو شكل فراشة يمكن، ما بعرف، بس بشكل عام الليد لايت الموجود فيه حلوين، اللمسات والتفاصيل الموجودة فيها جميلة جدا. ومثل ما حكينا الروف لاين شلون ماشي سقف السيارة لنهاية السيارة عطيها هذا الشكل الكوبيه، هذا الشكل حلو مع وجود سبويلر هون خلفي هيك ليعطيها شويه ثبات اكثر بموضوع الايرودايناميك. عندنا طبعا الشعار الستروين موجود هون، في عندنا الكاميرا الخلفيه كمان موجوده هون ستروين، وبالاضافه للاي سي 4 لانه هي سياره كهرباء. يعني فينا نقول المحصله بشكل عام جميله جدا. طالما هون واقفين خلينا نفتح الباب الخلفي ونشوف مساحات التخزين بهي السياره. مساحه التخزين بهي السياره حقيقه مشابهه لكثير من المنافسين. المساحه الاجماليه عندنا هي 380 لتر، وطبعا مقاعد قابلين للطوي، وبتصير المساحه الاجماليه معنا 1200 تقريبا و50 لتر، مساحه جيده. بالاضافه لكمان انه بالاسفل هون عندنا مكان تخزين جيد، فينا نحتفظ بكل الشواحن السيارة وأشياء تانية بتخص السيارة، وحتى الغطاء نفسه هذا فينا نعدل ارتفاعه. ومثل ما شايفين كمان مكان تخزين فلات، وهذا الشيء جميل وبسهل علينا نقل الحقائب، حتى إذا طوينا المقاعد بضل المكان نفسه فلات، فشيء جميل وعملي. وطبعا نفتح الباب وننزله بشكل يدوي. تصميم الانتيريور ديزاين تبع الستروين اي سي 4 حقيقة لا يخلو من الغرابة وغير تقليدي، والخطوط العامة فيه هيك بتشبه التصميم الخارجي. أكيد الستروين ما رح تخلينا هيك تصميم يمرق مرور الكرام، أكيد حاطة كم شغلة هيك نهفات من نهفات الستروين. منها حقيقة هو هذا الدرج إذا فتحناه هون المفروض يكون عندي هولدر للايباد لمرافق السائق، بيحطه حقيقة فيه وبعدين بيعلقه هون وبيحضر افلامه او اي شيء حاب يحضره خلال اي سفراتنا. فهذا الشيء يعني فعلا غريب ومو موجود غير بسياره الستروين. حقيقه حتى هون اماكن تخزين بشكل عام، عندنا مكان تخزين هون بالكونسول، شوفوا هو جميل المكان وحتى مضاء وامور بخير، بس في غطاء له بترفعه كمان في مكان تخزين سري.
عملته الستروين لاغراضنا السريه اذا حابين نحطها هون تحت. فيعني مثل ما حكيت دائما الستروين بتفاجئنا بتفاصيل شوي غريبه. بالعموم الكواليتي تبع الماتيريال لا يوجد شيء سوفت حقيقه، معظم القصص اذا كانت سوفت فهي من اقصى انواع السوفت، حتى اماكن التاتش اللي ممكن واحد يلمسها بكواعه والابواب في كتير بلاستيك حقيقه. المميز جدا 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 هو المقاعد حقيقه، هي مسميتها ستروين ادفانس كومفورت سيتس حقيقه، وهي فيها كمان حسب ما قريت وفهمت فيها سماكه زياده من السفنج، وهذا الشيء بيدعم الجلوس وحقيقه بحسسك براحه. المقود نفسه كمان جميل، اخذ شكل هيك سداسي فلات من فوق ومن تحت. في عنا تحكم فيه بس بشاشه انفوتينمنت سيستم وانظمه الامان كمان. في عنا كمان هيد اب ديسبلاي موجود بكل الطرازات وهذا جميل. عنا ست كمان تحكم بالتكييف زرار كامله فينا نتحكم فيها مع تدفئه المقاعد، وهذا الشيء انا عم بحبه اكثر. عنا مكان لشحن الموبايل وايرلس مع وجود مخرجين يو اس بي ويو اس بي سي كمان لنوصل موبايلاتنا عليهم ونشحنهم. بالكونسول هون بالنص كمان عنا الجير سيلكتور، في عنا الدرايف مود كمان زر، عنا زر هون عليه رسمه كهرباء هي فقط بعد وضع البطاريه مع الاوتو باركينج. مثل ما حكيت في عندك مكان تخزين هون بالنص وكب هولدرز موجودين كمان هون. اذا بالعموم الامور ظريفه. الشيء مو ظريف كثير هو الانفوتينمنت سيستم الموجود عند الستروين حقيقه. اول شيء الشاشه مقاسها 10 انش، بس الشاشه كثير معتمه، الوانها هيك دارك وصعب الواحد يقرا. انا يعني كثير عم متعذب للاقي شيء. ما لها كثير فريندلي، طبعا فيها نافيجيشن وباقي الفانكشنز اللي نحن بنستخدمها، بس حقيقه الريزوليوشن تبع الشاشه والاستجابه تبعها ما كثير من احسن شيء. بس الحمد لله انه كمان فينا نوصل عليها موبايلاتنا ونستخدم الابل كار بلاي او الاندرويد اوتو، فهذا الشيء بيريحنا. في عندنا كمان شاشه الديجيتال تبع السائق، هي الشاشه ما فينا نعمل فيها شيء، يعني المعلومات الموجوده عليها سرعتي والمدى البطاريه وتفاصيل ثانيه هيك ثابته ما بتتغير وما فينا نغير فيها شيء. فينا نشوف بس عن طريق ضغط الزر الجنابي من هون بس قديش الاستهلاك تبعنا، وعدا ذلك ما في تفاصيل ثانيه ابدا. خلينا نشوف ورا يا ترى في مساحات هيك اضبط شوي من قدام لما لا. الحقيقة الجلوس في المقاعد الخلفية فاجأني بطريقة إيجابية. أول شيء إذا حكينا عن المساحة الرجلين، طبعا أنا مظبط المقاعد على طولي 190 سم فقط للقياس، ما عندي مساحة لرجلي، بس مالي كثير متضايق. تصميم المقعد هو هون يعني شايفين في هون فراغ فيني أحط فيه رجلي، وفي كثير سفنج من ورا بحيث إنه فيني أضغط شوي بدون ما أتضايق يعني. بالإضافة إنه في مساحة تحت المقعد فيني مد فيها رجلي، فعمليا الجلوس هون جميل. شيء كمان اللي فاجأني بطريقة إيجابية هو مساحة الرأس، يعني لكن مالي كثير متضايق راسي. طبعا انا صعب اني ارجع راسي تحطه هيك طول الوقت، بس يعني بشكل عام اذا جالس هيك طبيعي فالامور طبيعيه يعني ما لها مزعجه، رغم انه مثل ما حكينا شكل السياره السقف كيف منحني، فهذا توقعت يكون هون المساحه تكون اضيق شوي، وانما لا الوضع تمام. المقاعد نفسها 60/40 بتجي، وعندنا هون كمان مسند للايدين مع كب هولدرز مع نافذه صغيره فينا هون طبعا نفتحها، واذا عندنا اي امتعه او اغراض طويله فينا نمدها بدون ما نطوي المقاعد كلها، وهذا الشيء جميل. في عندنا هون جيبه لنحط فيها اغراضنا مع وجود كمان فتحات التهويه ومخرج يو اس بي ومخرج يو اس بي سي لشحن الموبايلات. الشيء الوحيد السلبي يعني بصراحه انه كونه ستروين اي سي 4 في منا طبعا بنزين وديزل، فعندنا جسر هون بالنص بالجلوس، فهذا شوي بخلي الجلوس بالنص ما كثير مريح. وحتى هون مثل ما شايفين في الاضاءه موجوده، فانا بالنسبه لي ما بقدر اقعد بالنص مستحيل يعني. الشيء اللي بدي اقوله واعيد واكرر، المقاعد يا جماعة كتير مريحة بجد، المقعد كتير مريح، السفنجات اللي فيه كتير مريحة، بتعوضك كتير عن تعب الجلوس الخلفي حتى لو زاوية الجلوس أعلى بشوي من الطبيعي. ولكن أنا كتير مرتاح، من أكتر المقاعد اللي بقعد فيها من قدام ولا من الخلف مرتاح. هاي نقطة قوية كتير عند الستروين، اللي عم يدور على راحة جلوس وتنقل بطريقة مريحة كتير، هاي السيارة هي عنوان حقيقة له. أكثر شيء بيميز الستروين اي سي 4 قيادتها هي الراحة المطلقة، وهذا الشيء بيجي عن طريق السوفت سسبنشن الموجودة عندها
يلي هو حقيقة متطور جدا. الستروين مزودة الاي سي 4 بنظام اسمه Progressive Hydraulic Cushions، وهو حقيقة غير نظام الراسورات العادي الموجود عادة بأنظمة السسبنشن. في كوشن يعني مثل مخدات هوائية بتمتص الصدمات والارتدادات وبتخلي في ثبات كتير بالسيارة. وحتى هن على موقعهم ستروين كاتبين عن هذا النظام absence of vibration، يعني غياب الاهتزازات تماما من بودي السيارة. وحتى بالفيلم اللي عم يشرحوا فيه عن هذا النظام حاطين هيك تحدي كوب من القهوة، عم فرجوك السطح القهوة انه ما عم تهتز بشكل عمودي لفوق لتحت كتير، بالعكس ثابتة تماما، وعم فرجونا اياها مقارنة بغير السيارات. وحقيقة للواقع انا هلا صار لي هيك خلال النهار كله عم سوقها، مريحة جدا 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 يعني، وهذه النقطة إيجابية كتير عند الستروين. يعزز الراحة كمان أكثر وأكثر نظام هن مسمينه بالكراسي اسمه Advanced Comfort Seat، وهي حقيقة الكراسي نفسها مريحة كتير لأنه فيها سماكة 15 ميلي زيادة من السفنج، فبتعطي راحة أكثر، فعن جد مريحة كتير. أهم شيء بقيادة الستروين اي سي 4 هي الراحة، وفعلا السيارة بتشعرك بالراحة كاملة. أنا بعطيها 5 نجوم من ناحية النظام التعليق. إذا حكينا على الأداء بشكل عام، فالأداء خجول جدا، مكونات السيارة كلها متواضعة. يعني إذا حكينا عن المحرك قدرته بس 100 كيلو واط، بيعطي قوة حصانية 136 حصان، مع عزم بيصل ماكسيموم ل 260 نيوتن متر. من الصفر لل100 بحاجة ل 9.7 ثانية، وقت طويل كتير. فبشكل عام جيد، يعني بندور على أداء رياضي لهدول القصص ما حتلاقيه بالستروين اي سي 4. استهلاك الطاقة، الرقم اللي ظاهر عندي أنا هو 21.3 كيلو واط لكل 100 كيلو متر. فعمليا البطارية هي ساعتها مثل ما حكينا 50 كيلو واط، والمدى هو 357 كيلو متر. إذا اعتبرنا أنه هذا هو الرقم الفعلي 21 كيلو واط، واعتبرنا كمان في شغلة تانية يمكن أنا بحاجة أشرح لكم عنها أكثر، أنه في شيء اسمه الكباسيتي تبع البطارية، سعة البطارية كلها، وفي شيء اسمه نيتو كباسيتي، يعني الحجم الحقيقي اللي ممكن تتخزن البطارية فيه طاقة، والحجم الحقيقي ممكن تخزن فيه البطارية طاقة لهي البطارية حقيقة هو 45 كيلو واط ساعة، مو 50 كيلو واط ساعة. هالموضوع تقني وبحاجة هيك لشرح كتير كبير، بس عمليا إذا أخذنا هدول المعدلات حيقلنا إنه السيارة تقريبا تعطينا مدى بحدود 250 كيلومتر. بس للحق يقال أنا أخذتها الصبح مثل ما قلت لكم، وكان معي تقريبا 330 كيلومتر. اليوم طقس مشمش وجميل جدا، خرجت سواقة سيارات كهربائية، ولحديت الآن أنا صار لي عم أفتل فيها من الصبح. معدل استهلاكها جيد جدا، وما زال عندي لسه مجال تقريبا 288 كيلومتر. الريجنريت بريكينج او نظام اعاده الطاقه عن طريق الفرمله موجود بالستروين، بس بالبي مود بالجير سيلكتر بنختاره. وحقيقه هو اكيد بنحس نحن انه السياره عم يخف سرعتها بشكل ملحوظ، ولكن ما بيعطيك الاحساس الون بيدل درايف اللي بحسسك انه انت ما في داعي تضغط ابدا على الفرامات، ما له موجود بهي السياره. الفيزيبيليتي كمان جيده. الفيزيبيليتي السيئه كثير هي خلفيه تقريبا ما بتشوف شيء. وجود الهيد اب ديسبلاي كمان جميل. الهيد اب ديسبلاي مثل ما حكينا متوفر بكل الطرازات، وهذا الشيء جميل. المعلومات الاساسيه اللي بعرض لي اياها بس هي سرعتي وسرعه الطريق. يعني بنهايه رحلتي مع الاي سي 4 هل انصح فيها؟ الحقيقه خلينا نلخص بسرعه الامور. السياره مريحة جدا جدا جدا، علامة كاملة من ناحية الراحة. الأداء وسط فينا نعتبره. الشكل العام والتصاميم حقيقة هذا الشيء كل واحد بيشوفها بطريقة. المقاعد الخلفية مريحة جدا، وحتى المساحات اللي فيها جيدة، مساحة التخزين فيها مقبولة، وسعرها حتى البريفات ليزنج تبعها أنا أعتقد من الأسعار الجيدة والمنافسة. أنا أنصح فيها. أنا أنصح أنه أنتم تجربوا قيادتها عند أقرب وكيل. اللي بنصح فيه اكيد انا انه انتم تتابعوني دائما بكل حلقه، وتحطوا لي لايك، وتكتبوا لي رايكم بهي السياره حقيقه،
وتبعتوا لي أي سؤال بدكم إياه، أنا حكون سعيد جدا بالإجابة والتواصل معكم مثل عادتي دائما. ولا يسعني إلا أن أشكر جميع اللي بيضلوا معي لآخر الحلقة، أبطال حقيقيين هدول. برجع بقول شكرا كتير للجميع. كانت معنا اليوم الستروين EC4 وأنا باسم، وهذا إيفي بالعربي. على المحبة شو، نلتقي.